عندك كرش؟ والله كدامك ما شفتيها ولا؟ ايه. ويطلعوا صور هيك حاله واحد الناس حاطين بطولات. عايز تبقى زي ده انسى. عايز تبقى زي ده. يعني seriously. بس على فكرة يعني work a bit. لا ما يعني انا بعرفها بس ما مش يعني Which part هتغني؟ قديم قديم. حفظت نوع نسيت شو اسمه. لسه مش انا لا عارفة. نفسه ام 10 نفسه بعرفها مش عارف يا أنا. محمد. اكثر مرة طلعت من بيبسي. يا بيبسي. بخاف اطلع انا الف كده اقدر مكتوب منها بيبسي. ما فيش تحس فيه. ميراندا وبس. ميراندا وبس. حبك حبك ما حبك راح. منو ده؟ هو قصر. أنا تعبانة. الناس شغالة دلوقتي بنار على بعض. عامله ضجه يا ناس. الصبح. هاي لو ناموا كمان. ما يعني انت مثلا شيء ما عملتيها. ما بعرف ما بعرف. لو شفت الإيفال كنت أنت تسمينا مين كده كده. لا بس انا مو من قالوا لي انا مو من انا الناس بالحيط. لارا لارا انا مو على الايفال قالوا لي. أنا على الإيفال. ولا عشان هيك. على عامة انه انا صار لي لا انا ما قلت ايفال. لا أنا على الإيفال. خلص هلا هو على كل شيء قاعدين يعني. شوفي على شغله صغيرة، لو على شعره، لو انت مثلا قعدتي يوم ساكته هيك نومينيه، لو انت لو كله قاعد عم بيحكي وانت الوحيد اللي ساكته، لا هذا خلص انتهى، ما فيش no mercy، بلا رحمه هلا جد، لانه كلنا يعني هم قالوا كلهم قوايا. انا قالت لي مدام ماري ناصر انت صرت اضعف واحد فيهم يعني على حتى.